أهلا ومرحبا بكم. أصبحنا نتكلم عن موضوع ليندا نعيمي اللي دارت فيديو تضرب فيه أمها وسكوتشات وجهها بسكوتش. هذه هي حقيقة. ماني انا 12 سنة ملي ما ضربتها طوموبيل يما ماشي هبلت parce que بابا رد تزوج بها، وانا ما نخدمش في مالها. اختي كارولين، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. انا عندي دراري، عندي راجل وعندي مراة وعندي نسيب اختي، نحشم على عرضي، وعندي طفله bébé في عمرها 7 شهور. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم. ومعكم بالك شوفي اختي، بالك هما غلطوهم يحكوا لهم معلومات خاطئه. بصح كي دخلتي فيسبوك تاعي ابعتي لي. معليش شوفي احنا واش نديروا. احنا باش نكونوا منصفين. نعم. يقول لك هاتوا برهانكم ان كنتم صادقين. عندك انت راكي واجدة باش تعطيني واجدة خويا في كلش. ارواح معايا وين حبيت بالكوارت في كلش. انا اختي راهي في بليده، داوها للمصلحة العقلية تاع بليده، بصح انا يما ما قاموش بها. اليوم رحت la mairie ورحت لل chef de brigade، خاطر بعثني عند الرئيس، كان عندي rendez-vous معها 1:30، ما كان والو، ما بعثوا لي جمعية ما والو. انا ما نقدرش نرفد يما cinquième étage ونديها للسبيطار. من راح نجي انا rendez-vous تاع اختي شهرين ما جبتوش، ما كانش بلايص، راهي في خريسيه. دوك هذا وين هبط. صح واش نديرو حنا؟ لازم لها سبيطار خويا، لازم يقوموا. معليش حنا دوكا شوفوا واش نديرو. بالك انت هاد الحاجة اللي شهروا بك الناس بالك راح تساعدك ان شاء الله. وعسى ان تكرهوا شيئا خيرا. انا ما قدرتش شهرين ولا نحوس l'hôpital. بنت اختي دارت فيديو، ربي يسهل لي الامور. même la page تاع هذاك عيون info يعطيه ما يتمنى. معليش شوفي حنا واش نديرو باش ما نكونوش، باش ما نركبوش الموجه. voilà انا مش حابة نطلعوا، انا ماشي تاع تيك توك. انا خويا انا ام نربي في ولادي. شوفي واش نديرو. انت راكي كارولين انا ما نخدمش، انا عندي كارت هذيك جزافيه تاع la mairie.